بغيتي التي ديالك اولا الماء ديال الماعن ديالك يبقى نقي فترة ديال غسيل الماعن كامل، نوريك الطريقه. خليك معايا نوريك الطريقة اللي وراتها ليا واحد النصرانية. هنا كنخويو الشبكة هي الاولى كنحيدوها، من بعد كنمشيو للحلافي. انا وريتكم هنايا جوج انواع ديال الحلافي، الحلفه ديال الملحمات العادية ديال 30 ريال، والحلفه اللي ديال الشبكة بحال ديال الصياده، هذيك راه كتدوم طويلا وما كتجرحش الماعن. 60 ريال ولا 70 ريال راه كتبقاي كل مرة كتقطعي منها. هنايا كتمسحي داك l'évier ديالك كامل مزيان مزيان. الشبكة الا كانت موسخه كتغسليها، كنتي كتداومي عليها الغسيل راه مزيان. هنايا بالنسبة للماعن، انايا بغيت نوريكم الكيسان ديال اتاي. على هادشي درت انا la vidéo على الكيسان اللي كيخشيو فيها. كاين اللي كيخشي الحلفه، كيخشي الكاس بالاتاي ديالو كيخشي فيه الحلفه، يعني كتخص ضروري الواحد يشلل الكيسان ديالو عاد يخشي الحلفه ديالو باش الحلفه كتبقى نقية والتيد كيبقى نقي. كنقول التيد انايا، المهم هو راه ماشي تيد هذا، ولكن المهم تيد. كنغسلو مزيان الماعن من الفوق من الجناب ومن التحت. المهم ما يخفاش عليكم تبارك الله هادشي، نتوما غير كاع المغربيات الحمد لله حادكات. انا عايزه نوريكم وجهه النظر ديالي كما وراتني واحد الصبليونيه. هنايا كتغسلوا الماعن مزيان. هنايا واحد الطباصل كتخليوهم هما التاليين، الكيسان كتسبقوهم هما الاولين باش ما تكون حتى شي زفوره في الكيسان. من بعد الكاس في التشلال، كاس كيشلل الكاس، يعني ما نضيعوش، نحاولوا ما نضيعوش الماء. انا كاينه هذيك الفكرة ديال ان الواحد كيدير بانيو، ولكن انا ما كنقدرش عليها، الله يسمح ليا. كاس كنشلل بيه كاس. هنايا الا كانت شي حاجة موسخه بحال هكا فيها ليدام ولا فيها شي طريفات ولا هذا، كتحيدوهم باليد وكتلوحوهم، ومن بعد كتشلوا بيديكم. من بعد هانتوما كتشوفوا درت الحلفه الفوق والتحت لقيته موسخ، عاوتاني شللته غير بيديا عاد درت الحلفه. الحلفه ما خصهاش تقيس شي حاجة موسخه باش تبقى ديما نقية. هنايا عاوتاني اللي بغى يعمر ديك، الا عندك ديك الجفينه بحال هكاك عمريها بشوية ديال الماء اللي فيها الماعن باش ما نضيعوش زعما الماء بزاف، وعاد فركيهم. من هنايا بالنسبة للتبصيل راه jamais ما كنحطوه في l'évier، يعني الا غسلتيه حطيه الفوق. هنا l'évier خصيه فقط الماعن فاش يكونوا يلاه جايين باش يتغسلوا، ماشي العكس. هنايا بالنسبة للقهوة، انايا ما عمرني حضرت القهوة، يعني ما خليت ما درت في الصفايه القهوة، يعني داك التفل ديال القهوة كنديرو باش يدوز ليا، يعني يحيد ليا الخنق ديال l'évier، ما عمرو حيد ليا لا خنق لا والو. التفل ديال القهوة راني درتو عزكم الله في la poubelle، وشي الاخر راه شليتو في داك المانيت. بالنسبة للمعلقات راه ضروري تغسلوا الراس وتغسلوا حتى اليديده منين كنشدو باش ما يكونش ليدام ولا شي حاجة تبقى لاصقه في دوك المعلقات. هنايا ها هو الماء ديالي كنوريه لكم بقى نقي كيشعل. نتوما كتشوفوا هذاك شوية اسمرار ديال الحلفه حيت جديدة باقا حيت هي كحلة، اما راه كيبقى كيشعل. voilà هنايا هانتوما كنشلو هذا l'évier ديالنا. ومن بعد بغيت نوريكم بالنسبة للاتاي. اتاي هذا هو اللي كيخنق لنا l'évier ديالنا. كنشدو داك اتاي كنخويوه، يعني كنخويو البراد كنعصروه بحال هكا مزيان، كنخويوه في حاجة في la poubelle، ومن بعد كنعاودو نعمروه بشوية د الماء، نعاودو نخويوه ونصفيوه من داكشي داك في الاخر اللي تيبقى فيه. من بعد كنغسلوه راه ما تيبقى حتى حاجة، كيطيحوا des miettes رقاقين ما يخنقوش لينا كاع l'évier ديالنا. اما بالنسبة للشيفون ديالنا فكنديروه في شوية ديال التيد وجافيل والماء طايب باش الا كان شي دم ولا شي حاجة قصوها به بالغلط كيتمسح وكيبقى ديما جديد ونقي. السلام عليكم، ما تنساونيش في ال like والاشتراك، والى اللقاء. like like like.